السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيده. غندير معكم واحد الماسك ديال اللبن، اللبن طبيعي يكون حامض شويه، نيدو، تقريبا واحد 2 معالق صغار، صافي، وشي 2 معالق ديال نيدو ديال اللبن يكون حامض. كي قلت لكم راه زوين هاد الماسك هذا. صافي، هنا راه درت 2 معالق ديال نيدو، معلقات صغار، وشوية د اللبن تقريبا تا هو 2 معالقات. صافي، كنخلطو مزيان على هذا الشكل حتى كيولي كريمي. غادي يختار غير بوحدو. كنخليه حتى كيولي خاثر، يتقال مزيان. كنخلط فيه على هذا الشكل هذا، راه كيجي زوين وتيساعد البشره. هذا طبيعي، اللبن ونيدو. تقدروا اللي عندها الروز تا هو تزيدو، انا ما عنديش وتيعجبني هكا غير بنيدو واللبن. الروز ولا الطحين ديال الزرع حتى هو راه زوين، راه زوين هذا الماسك هذا. كنبقى نخلط فيه هكا هكا على هذا الشكل حتى كيولي بحال شي كريمه. صافي، كنخليه تقريبا واحد نص ساعة حتى كيولي ليا ثقيل وكيندمج مع بعضياتو، وعاد كنديرو حتى هو. كنخلي في وجهي تقريبا شحال ما بغيت، ساعه، ربع ساعه، اكثر، علاش ما كاش. هذا راه لا منفعكم غادي يضركم، ما عمرك تخافي منه. ديري الوقت اللي بغيتي تغسلي وجهك، حيت هو راه طبيعي هذا الماسك هذا. اللبن نيدو، ولكن اللبن يكون طبيعي ماشي ديال الكرتونه، يكون اللبن طبيعي ولكن يكون حامض شويه. هذيك الحوامض ديالو كي مزيانين للبشره. صافي، كنخليه حتى كيولي على هذا الشكل هذا مزيان هكا. نزيد واحد شويه، هو راه غادي يختار، غادي يشرب داك النيدو، غادي يشرب ليا اللبن. صافي، كيولي ثقيل بحال، نخليه هكا حتى كيولي ثقيل واحد تقريبا كي قلت لكم واحد نص ساعه، عاد غنديرو على البشرة ديالي. تنديرو انا حتى ليديا والوجهي، العنقي، كلشي. صافي، ما يبقاوش دوك، نبقى نخلط فيها هكا حتى ما كيبقاوش دوك الكويرات ديال نيدو، حتى كيذوبوا، تيولي على شكل هكا، كيولي بحال شي حليب، بحال تيولي كريمي. صافي، راه هو هذا، راه ولا ثقيل هكا، اندمج مع بعضياتو. داك النيدو شرب ليا داك اللبن، واش كي ولا ثقيل، ولا على هذا الشكل هذا. خليته تقريبا واحد نص ساعة حتى شرب ليا مزيان. صافي، ونقدر غنديرو دابا لوجهي ونديرو ليديا، العنقي، نديرو لكلشي. هو راه كيساعد، هذا تيساعد البشرة.